بسم الله الرحمن الرحيم. سكوتر هذه شنو نعرفوها؟ سيبر. فما كل واحدة واسمها كيفاش. فما نوع معين فيه bloc CDI، فيها bloc CDI زرقاء، CDI زرقاء. هذه بتاع ال rodage، نحيوها ونحط واحدة كحلة. هايك bloc CDI، bloc CDI d'allumage. هذيك باش تعطي ال courant primaire، باش تعديه معناتها لل bobine، bobine de cadre، bobine d'allumage، تخرج l'étincelle. هذه نتاع ال rodage، هاكا تشوفوها مليح زرقاء. ما نقعدوش نلوجوا مناش ما تجريش، مناش ما تفوتش ال 30، ومناش ما تجريش، ما تفوتش ال 40 كيلومتر في الساعة. نبدلوا واحدة زي كحلة noire، تولي تمشي لنا بالقدا. والسلام عليكم.